ملخص الفكرة عبارة عن شرح سريع ودقيق لما تنوي القيام به. من الجيد دائماً أن تقوم مؤسسة المجتمع المدني بإعداد أفكارها وملخصها للمانحين المحتملين، والملخص الجيد دائماً ما يحتوي على النقاط التالية: مختصر، يعطي معلومات من، أين، متى، ولماذا في فترة قصيرة من الزمن. يدل الملخص على مدى استعدادك. في هذه الوحدة الثالثة، سنناقش كيفية تقديم ملخص أفضل لفكرة البرامج أو المشاريع. ستحتاج أيضاً إلى النظر في دورة المشروع، لأنه عند تحضير الملخص الخاص بك من المهم أن تكون على دراية بما ستفعله. يقال أن الاجتماع الجيد هو الذي تخرج منه بفهم واضح لموضوع الاجتماع، والثقة في المشاركين بأنهم على علم بما كانوا يتحدثون عنه. عند الحديث عن مشروعك، يجب أن تكون واضحاً ودقيقاً. كيف تفعل هذا؟ كن مستعداً. إذا كنت تحاول إقناع إحدى الجهات المانحة بأن هناك مشكلة يجب معالجتها في مجتمعك، تأكد من معرفتك لكل النقاط المتعلقة بهذه المسألة. تأكد من أن التدخلات أو الأنشطة التي تقترحها سيكون لها تأثير على المشكلة، وبوجود خطة لديك لتقييم هذا التأثير. لدى المدير الجيد مقولة تقول: لا تجلب لي المشاكل، بل أحضر لي الحلول. وهذا ما ينبغي على مؤسسات المجتمع المدني فعله. عندما تتواصل مع الجهات المانحة، من السهل تحديد المشاكل والتحدث عنها، لكن ما هو أكثر أهمية من المشكلة هي الحلول لحل المشكلة. عندما تقترح الحلول مثل الأنشطة، تأكد من أنها حلول حقيقية للمشكلة. على سبيل المثال، لن يتم حل أثر التلوث الصحي من خلال حملة توعية فقط. يتطلب الحل قياس التأثير الصحي قبل بدء البرنامج، وتقديم المعلومات، ونقل الأشخاص إلى مرحلة العمل، ومن ثم تقييم تأثير تدخل مؤسستك. ستساعدك استخدام نظرية التغيير في تحديد الحلول الخاصة بك. فنظرية التغيير ببساطة هي عملية تحديد الحلول والتدخل وتوضيح النتيجة. غالباً ما يتم التعبير عنه ب إذا حصل هذا فسيحدث هذا. لذلك إذا قمنا بقياس النتائج الصحية، فسوف نعرف تأثير التلوث. وإذا كنا نعرف مدى المشاكل الصحية المتعلقة بالتلوث، فعندئذ يمكننا إبلاغ الفئات المتأثرة. وإذا قمنا بإبلاغ الفئات المتأثرة، فعندئذ ينبغي أن نرى انخفاضاً في المشاكل الصحية المتعلقة بالتلوث. فالأمر متعلق بقدرتك على شرح مشروعك أو برنامجك حتى تفهم الجهات المانحة ما تتحدث عنه. يجب أن تكون واقعياً بشأن التأثير الذي لدى مؤسستك. يجب أن تكون صادقاً بشأن الجهود التي يمكن اتخاذها للتخفيف من المخاطر. يجب أيضاً أن تكون مخططاتك الزمنية وميزانياتك واقعية، حيث سترفضك الجهات المانحة بسرعة إذا اعتقدت هذه الجهات بأنك تبالغ في تقدير تكاليف القيام بالعمل. وكذلك تصبح مشكوكاً بك إذا لم يكن بإمكانك توضيح القيام بالكثير من الأعمال بمبلغ قليل. نظراً لأنه على الجهات المانحة أن تثبت لإدارتها بأن دعمها له تأثير، يجب أن تكون قادراً على شرح كيفية قياس نتائجك وتحديد تأثير المشاريع والبرامج. ففي نهاية المطاف، تريد الجهات المانحة أيضاً أن يكون لدعمهم عنصر الاستدامة. هناك حكاية تقول: إذا أعطيت رجل جائع سمكة فسوف يأكل ليوم واحد، ولكن إذا علمت رجلاً جائعاً الصيد فسيأكل لبقية حياته. لا توجد معايير محددة لتقديم طلبات التمويل. ستطلب كل جهة مانحة أموراً مختلفة في عملية تقديم الطلب. سيرغب البعض في الحصول على معلومات مالية مفصلة حول مؤسستك، بينما سيطلب البعض الآخر شرحاً تفصيلياً لمشاريع سابقة قمت بها، وسيطلب البعض شرحاً موجزاً للغاية، وهكذا. هناك بعض العناصر الأساسية التي تبحث عنها معظم الجهات المانحة. سيطلب منك المعظم الحصول على تفاصيل المشكلة أو المشكلة كما تفهمها، ومن ثم سيطلبون أن يعرفوا كيف ستعالج هذه المشكلة من خلال برنامجك. سيطلبون منك أيضاً وصف كيف تنوي متابعة وتقييم البرنامج الخاص بك، كما ومعرفة إذا كنت تفهم المخاطر، وإن كان لديك خطط لكيفية التقليل من تأثير تلك المخاطر. وسيريدون معرفة الوقت الذي ستستغرقه منذ بدء التمويل إلى تحضير الأنشطة الخاصة بك، بالإضافة إلى إعداد التقارير وإكمال البرنامج. وأخيراً، سيرغبون في معرفة كم سيكلف تنفيذ البرنامج. ميزانية العرض ليست بالضرورة الميزانية النهائية.
لأنه غالبا ما سيتم التفاوض بمجرد اختيارك. نادرا ما يعني ذلك بأنك ستحصل على المزيد. حاول أن تعرف ما هو الحد الأقصى لمبلغ التمويل قبل أن تحسب ميزانيتك. أحيانا يتم ذكر الحد الأقصى بوضوح في طلب تقديم العرض، وأحيانا لن تصرح الجهات المانحة عن سقفها المالي، ولكن إذا تمكنت من معرفة ذلك فسيساعدك هذا على تطوير ميزانية أكثر واقعية. عندما تستجيب مؤسسة مجتمع مدني لنداء تقديم العروض، يعتبر هذا عرضاً جاهزاً، مما يعني بأن الجهة المانحة قد طلبت اقتراحات لعروض. أما العروض التي تقدم بدون دعوة من الجهات المانحة، فهي تلك التي تطورها مؤسسات المجتمع المدني عندما تحدد الحاجة لها ويتم عرضها على الجهة المانحة مباشرة. تقبل بعض الجهات المانحة هذه العروض التي يتم تقديمها دون دعوة، لكن البعض الآخر يرفضها. تشعر العديد من الوكالات الحكومية بالضغط من أجل إنفاق كل الأموال المخصصة لها قبل نهاية سنتها المالية، فتشعر هذه المنظمات بالضغط لأنها قد تحصل على أموال أقل في العام المقبل إذا لم تنفق كل أموال السنة السابقة. ففي نهاية السنة المالية يكون الوقت مناسباً لتتواصل مع السفارات والإدارات الحكومية والوكالات، حيث أنها قد تكون حريصة على إنفاق الأموال قبل نهاية العام. تستخدم معظم البلدان، لا سيما في الاتحاد الأوروبي، السنة التقويمية كسنة مالية، ولكن السنة المالية للحكومة الأمريكية هي من 1 أكتوبر إلى 30 سبتمبر. تبدأ المملكة المتحدة وبعض دول الكومنولث الأخرى كندا وأستراليا على سبيل المثال عامها المالي في 1 أبريل وينتهي في 31 مارس. إذا كنت تبحث عن تمويل في نهاية العام، تواصل مع السفارات أو الإدارات الحكومية قبل ب3 إلى 4 أشهر من نهاية سنتهم المالية بشأن برامج صغيرة، ولكن تذكر، لأنهم قد يرغبون في إنفاق المال قبل نهاية السنة المالية، فمن المرجح أن يطلبوا منك التحرك بسرعة لتنفيذ البرامج وتقديم الفواتير للجهة المانحة قبل نهاية السنة المالية. شيء آخر يجب تذكره هو أنه يجب عليك طلب النصيحة حول كيفية تطوير مفاهيم البرنامج ومقترحاته من الأشخاص العاملين في الجهات المانحة التي تتواصل معها. في كثير من الأحيان لن يكونوا قادرين على إعطائك تفاصيل متعلقة بدعوة الطلبات، لأنهم يجب أن يعاملوا جميع المتقدمين الآخرين بعدل، ولكن اسأل عن البرامج الناجحة الأخرى التي يدعمونها. اسأل عن الأسباب التي باعتقادهم أدت إلى نجاح هذه البرامج وما الذي جعل هذه البرامج مميزة. قد يعطيك هذا تلميحات حول ما يجب القيام به. يمكن أن يتسبب هذا النهج في جذب الشخص للاستثمار في عرضك المقدم، وقد يعمل حتى لصالحك. في بعض الأحيان يتعين على الجهات المانحة اتخاذ خيارات صعبة بين عدة عروض جيدة. إذا تم رفض التمويل لمؤسستك، فلا تأخذ الأمر بطريقة شخصية، ولا تفترض أن عرضك لم يكن بعرض جيد. ما يجب عليك فعله هو أن تشكر الجهة المانحة وأن تطلب منها تقديم المزيد من المعلومات حول سبب رفض العرض. اسألها: ماذا كان علينا أن نفعل بشكل أفضل في العرض الذي قدمناه؟ ما الذي أعجبكم في العرض الذي قدمناه؟ فهذا يظهر للجهة المانحة بأنك جاد في عملك وعلى استعداد لاتخاذ النقد البناء. يصبحون أكثر احتراماً لنهج المؤسسة. قد تكون طلبات الحصول على منح تنافسية للغاية، وقد تنجح فقط بنسبة 10% من الوقت. تقدم العديد من المؤسسات غير الحكومية الدولية آلاف الطلبات، وتعتبر ناجحة إذا حصلت على 20% فقط، لكن لا تستسلم. أن تكون صادقاً وواضحاً مع الجهات المانحة هو أمر مهم، فلا يعجب الجهات المانحة الأشخاص الذين يتعهدون بأمر ولا يستطيعون تحقيقه. هم أكثر عرضة لدعم أولئك الصادقين حول قدرات المؤسسة وحول ما يمكن للمؤسسة تقديمه أكثر من أولئك الذين نادراً ما يقدموا ما وعدوا به. بالإضافة إلى ذلك، لا تأخذ أبداً أموالاً من جهتين مختلفتين لدفع تكاليف نفس الأنشطة أو البرامج، فهذا عمل غير أخلاقي. إذا كانت أحد الجهات المانحة تدفع مقابل جزء معين، فيجب أن يحصلوا على التقدير. إذا لم تتمكن من تحقيق الهدف، فيجب أن تتحدث مع الجهة المانحة حول الأمر، وتأكد من أنها تشعر بالارتياح تجاه الحل الذي ستقترحه. في بعض الأحيان عندما يتم الإعلان عن تلقي العروض،
لن تقوم الجهة المانحة بإعطائك أفضلية في التعامل. نذكر هنا قائمة لعدد من الجهات المانحة، بعضها وكالات تنمية دولية والبعض الآخر مؤسسات دولية غير ربحية. استخدم هذه الأمثلة للبحث على الإنترنت عن أولويات هذه المؤسسات والوكالات والفرص التمويلية لديها. إذا وجدت بعض الأمور المهمة لك وللعمل الذي تقوم به، حاول الاتصال بهم. لا تستسلم إذا لم تتم الإجابة على رسالتك الإلكترونية الأولى. استمر في محاولة التواصل معهم. أخبرهم أنك مهتم بمعرفة المزيد عنهم وأنك ترغب في تقديم نفسك مؤسسة مجتمع مدني. ستساعدك هذه الوحدات الثلاث على فهم كيفية التعامل مع الجهات المانحة وما تحتاجه لتطوير استراتيجيات لجمع التبرعات. ولكن في النهاية عليك وعلى مؤسستك بذل الجهد. نتمنى لك النجاح.